بسم الله الرحمن الرحيم ومما رزقناهم ينفقون كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب وارزقنا وأنت خير الرازقين قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا وإن من شيء إلا عندنا خزائنه